أسعد الله أوقاتكم أعزائي المشاهدين بكل خير، وها نعود مرة أخرى حول الخوف والجنون. سبق وأن تحدثت عن أساس الفكرة التي اعتمد عليها النظام. الآن ندخل في جوهر الفكرة، كيف يتعامل النظام ولماذا اتجه باتجاه الإفراط بالعنف كما يقولون منذ بداية الاحتجاجات بآذار 2011. الكل كان يستغرب لماذا هذا اللجوء إلى العنف المفرط، حتى أتذكر أن البعض كان يتهكم على النظام: لماذا لا تستخدمون الرصاص المطاطي أسوة بالكيان الصهيوني؟ نحن نتظاهر بشكل سلمي، فلماذا اللجوء إلى السلاح المميت والقاتل؟ ولماذا اللجوء إلى هذا التعذيب المفرط منذ البداية؟ لقد كانت رسائل للخارج والداخل، وكانت الرسائل واضحة جدا بالنسبة للمتظاهرين، تقول: عودوا إلى بيوتكم واسلموا، لأنني لن أتورع عن فعل أي شيء في سبيل إعادة بناء جدار الخوف من جديد. أتذكر إحدى الصحفيات الأمريكيات عندما جاءت وعملت لقاء مع بشار الأسد منذ البدايات، وخرجت على الإعلام الأمريكي بعد اللقاء واختصرت المشهد بجملة واحدة، قالت: إنه منفصل عن الواقع. طبعا هذه جملة محببة مخففة نوعا ما عن كلمة إنه مجنون. تعاطي الأجهزة الأمنية وتسريب مقاطع التعذيب كانت هي لإعادة زرع فكرة الجنون في نفوس المواطنين. حتى المحللين السياسيين الذين يخرجون على الشاشات، يعني الذين يطبلون للنظام، أيضا كان الجميع يتهكم عليهم ويصفهم بالجنون. ومارس الكثير حتى من اللبنانيين هذا الجنون. يعني أذكر خالد عبود ومربعاته ومثلثاته، وآم وهاب وصواريخه 100,000 صاروخ و200,000 صاروخ. كل هذا الخطاب كان المقصود منه أن الطرف الآخر هو مجنون بشقيه العسكري والأمني وحتى السياسي. المشكلة أين؟ المشكلة أن الغرب والدول الكبرى تعاملت بنفس الطريقة مع النظام ومع الثورة ومع الشعب السوري على أنه مجنون ويجب أن تراعوه، يجب أن تداروا أموركم ومستقبلكم، فهذا لن يتورع عن شيء، وإذا لم تصدقوا فانظروا ماذا سيفعل. فتجرأ على استخدام الكيماوي، رغم أن أوباما وضع الخط الأحمر الشهير بأنه لن نسمح باستخدام أسلحة دمار شامل أو أسلحة كيماوية، بما معنى أنه يجوز لك أيها النظام أن تستخدم كل أنواع الأسلحة
الغير محرمة دوليا بما فيها الدبابات والطائرات ما عدا السلاح الكيماوي. ومع ذلك استخدمه ليقول للعالم أجمع ولنا بأنني مجنون ولن يجرؤ أحد في هذا العالم على محاسبتي. وفعلا كلنا يتذكر تداعيات استخدام الكيماوي، كيف تطورت وتحولت من معاقبة نظام يستخدم أسلحة دمار شامل إلى محاولة الحصول على هذا السلاح وتخليصه من النظام، بما معنى أن المجنون يجب أن تأخذ من يده السلاح الذي سيقتل به الآخرين. هذا الذي خرج به المجتمع الدولي، وأوباما مسح خطه الأحمر، وكيري ولافروف طبخوا هذه الطبخة بأن يتوصلوا إلى حل وسط، وهو أن يبدي استعداده النظام أن يسلم سلاحه الكيماوي. واستمرت العملية واستمرت اللعبة. الجنون الذي يدفع النظام إلى أن يبدي استعداده لتدمير نبع الفيجة مثلا، وكلنا يتذكر كيف أنه أسقط الدواليب المحشوة بالتي ان تي إلى وادي نبع الفيجة لتدميرها. كل ذلك هو لتكريس فكرة الجنون لدى النظام، ولا زال حتى هذه اللحظة يتعاطى مع العالم الخارجي والداخلي على فكرة أنه مجنون. وهذا ما راق للغرب وراق لإسرائيل وراق حتى لإيران الذين درسوه هذه الفكرة. بالمناسبة أذكركم الطقوس التي يمارسها الإيرانيون في المزارات المقدسة، على أساس هي طقوس لإظهار مدى جنون هذه الشريحة من المجتمع في المنطقة. ما علاقة اللطم بالدين؟ ما علاقة الطين والوحل بأن يدهن الإنسان نفسه جسمه من رأسه لأخمص قدميه ويسبح في الطين؟ كل ذلك أمام الكاميرات فقط لإيصال هذه الرسالة بأنهم مجانين. لاحظوا حتى الثقافة التي يزرعونها بين أوساطهم، ثقافة جنونية بكل معنى الكلمة، بما فيها تعاطي حبوب الهلوسة، تعاطي الكبتاغون، الاتجار بالحشيش. هم يبحثون عن ما يبرر كل إجرامهم الذي فاق كل تصور، والغرب بارك لهم هذا التصرف وهذا الجنون، لأنه نظام وظيفي يؤدي مهامه على أكمل وجه، هو تدمير المنطقة وطرد كل البشر منها، والإبقاء على الشريحة المنحطة أخلاقيا وفكريا وذهنيا وعقديا لبناء منظومة مجنونة تؤدي مهامها الوظيفية في المنطقة، لنهب ثروات هذه المنطقة وإيصالها إلى مشغليهم في الغرب وتقديم هذه البلاد وثرواتها على طبق من ذهب. ولذلك نجد إلى الآن وبعد 10 سنوات من الإجرام ليس هناك من يطرح إزالة النظام، على العكس تماما. هناك إشارات من هنا وهناك تخرج إلى أن النظام فقط نسعى لتعديل سلوكيته، وكأننا يعني نطرح عليه نظام أنه اذهب إلى الدويرينة مثل أبو راشد وتعالج في مشفى المجانين وعد للحكم من جديد.
وهو على أبواب الانتخابات، وقد يجوز أنه يقدم على الانتخابات لإضافة جرعة أخرى من جنونه. وسأتطرق إلى الانتخابات في الحلقة القادمة. طاب مساؤكم وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.